guys. دخلت وين؟ على الاسماء بال setting. شنو بيها؟ بيها البلوكات. طبعا هاي من يوم انت صار عندك ايفون، صار عندك ايميل وايفون، موجود كل الارقام اللي انت مسوي لها بلوكات. اكثريتكم تعرفون هذا الشي، مو هاي المصيبة، مو هاي المصيبة. شفت فد كمية ارقام اني مسويت لها بلوكات، رقم مخيف، قسم بالله الكريم رقم مخيف. المشكلة، قولوا شنو المشكلة؟ المشكلة منو هذول الأرقام؟ يعني أي سنة طلع الآيفون guys؟ أي سنة؟ زين، يعني ال iCloud بيه هاي الأرقام، أنا مسويت لها block من ذاك الوقت لهذا الوقت. زين، منو هذولي؟ أرقام منو؟ إنه الحمد لله رقم التليفون طبعا أنا ما بقي نفسي أغيره، يعني ما أعرف ايش قد راد لي وقت لما أتخلص من هالأرقام كلها. أريد أشيل البلوكات. يعني السناب أحلى شي من تضرب block أحد أنت تعرف، خاصة إذا بلوكات قيامة مال الله، بس انت تعرف انه مكتوب الاسم او ال username او منو هو اللي انت سويت له. المشكلة هذا ما تعرف، فالموضوع ضايع. فهاي لازم يعني كل يومية منا لحد نهاية السنة أتخلص منهم كلهم، عرفتوا؟ okay، يعني أنت من تطبين وتعلقي لي وتحجين حجاية مو حلوة، شنو على بالك؟ شنو يعني؟ انتي والنعال سوا، نعالي هم أغلى منك ويسوى أكثر لأنه فد شي، بس انتي ولا شي. فيوم تدخلين وتعلقين وتحجين، ما حد جابرك تدخلين، ولا أحد جابرك تشوفيني، ولا أحد جابرك الدودة يا مدودة تدخلين وتشوفين وتعلقين. هم خالة من وقتك، وهم مطيحة حظك، وهم مرخصة بنفسك، يعني كلها هذا package واحد. فأنت دا تعطيني أكثر، يعني إنه أحرق أعصابك وحرقك حرق عادي، لأن اللي يدق الباب يسمع الجواب. okay، اللي يدق الباب يسمع الجواب، كل إنسان. فأنت يوم داخلة والدودة صاعدة عندك وميتة وراح تموتين بحصرتك، أي واحد، مو بس بنية، حتى لو رجال، لا تطب وتكتب لك كلمة بيها خير، لو تنطق block، وقبل ال block تاخذ رزالة. إذا أنا مصحصحة ومعدل مزاجي، رزالة معدلة، وإذا ما أضربك block، انزين، وخزيك. فاستحي على نفسك، على هالشوارب، لأن حتى الصرصار عنده شوارب، مو كل من عنده شوارب يعني هو رجال. كل شي ماكو، فلا حد يدخل. ما هذا بيتي، اللي ما عاجبه بيتي ولا ديكوره ولا هو شنو هو وقلعتهم لا يدخل، تمام؟ ومليون مرة أنا قايلة، لو أقعد بس أني أحكي ويا روحي بالسناب وأسولف ويا روحي، إيش حالاتها أني وروحي. okay.